السلام عليكم الخوت. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على الكرا والاستقرار بالنسبة للناس اللي باغيين يستقروا في تايلاند واحد عام. Okay. بالنسبة للكرا، اكيد يا اما غتدخلوا الجروبات، كتبوا بانكوك condo for rent وغيطلع لكم بزاف الجروبات. بالنسبة سميتو، كيتسماو، ما كاينش appartement تما، كاين كيتسماو الكوندو. Okay، condominium. غادي تشوفوا في البوستات، يا اما بغيتو تتعاملوا مع ال owner، ال owner هو احسن حاجة تتعاملوا معاها، او لا كيكون ال agent او لا كيتسمى السمسار. Okay، هذا بحال دابا، هذا مثال، هذا owner تيقول بانه كيقبل ال short term rental، كيقبل الكرا لمدة قصيره. Okay، نشوفوا، نعطيكم فكرة على الكوندوات في تايلاند كيفاش دايرين. كنهضر على بانكوك فقط. كيمتازوا بواحد la piscine، شي حاجة هربانه، نتوما كتشوفوا التصاور. عندك واحد ال working space، عندكم واحد ال working space فيها 500 ميجا بايت ديال ال connexion. كتطلعوا لتمايا كتجلسوا فيها، عندكم من 9 الصباح حتى ل 10 الليل. ديك الساعة كيجي عندكم sécurité تيقول لكم يلا. Alors هذه زوينة بالنسبة للناس اللي كتقلب على شنو نقولوا، كتقلب على راحة البال وتخدم tranquille. Okay، كنهضر صحاب ال online e-commerce وما الى ذلك. Okay، هذا ال working space. هذا عاوتاني بالنسبة للناس اللي صحاب القراءه، ما تبقاش غير جالس في ال condo ديالك وساد عليك، طلع وجي جلس هنايا، جيب PC ديالك، خدم مع راساتك. هنا بالنسبة لصحاب ال gym، ال gym راه كاين في اغلب ديال ال condos، راه موجود الجيم. هانتوما كتشوفوا كلشي موفر لكم. نفس التوقيت عاوتاني من 9 الصباح حتى ل10. هنايا السطح ديالهم ولا ماشي يسمى garden space. كيف ما قلت لكم، عاوتاني هذه ال working space، كتجي كتجلس مع راسك هنايا، الناس تيجيو تا هما تيخدموا هنايا كما كتشوفوا. نزيدو، هذا هو ال condo، تيكون في الغالب، غنوريكم التصاور، ها الناموسيه، كرسي، ال fauteuil، التلفازه، ال air conditioner، ها الكوزينه، تيكون فيها كل شيء. قليل فين ما تيكونش عندكم. مثلا بحال دابا هادي ما فيهاش ديك ال toaster machine، ديك اللي كتسخن الخبز اولا ديك، كل واحد وزهرو. مثلا دابا هادي فيها المقله، فيها المهم فران ديال الضو، ايوا المهم. وها ال view في العشيه، الانسان بقوة الخدمة كيطلع يفوج على راساتو. Alors غادي نقولوا انه غادي مزيانه الناس صحاب ال e-com ولا صحاب فوركس يجيو يستقروا هنايا، وهذا هو ال plan كما قلت لكم. Okay، نهضروا دابا على القوانين ديالهم. ملي كتجي كتقلب على الكرا، كما قلت لكم، غتدخلوا لهاد ال groupe هادي وتبقى تقلبوا. Okay، ديك الساعة الا ما لقيتش، ديك الساعة تقدروا تجيو عندي، نشوف لكم شي واحد. في الكرا تيقول لك اسيدي مرحبا، تيسولك ال owner شنو كدير، حيت كيبغيو يعرفوا هذوك الناس اللي غيجي كري شنو كيدير. ربما راه كيكونوا نصابه، كيجيو كيستقروا وكيديروا المشاكل، فهمتي؟ نعطيو غير مثال بحال داك اللي في دبي اللي تشد، داك العزي اللي تشد وخاربها خاربها نصب، كان كاري في دبي. المهم زعما اللي غيكري لك كيبغي حتى هو يطمئن راسو، تيقول هذا الانسان اللي غنكري ليه واش داخل سوق راسو، ياك ما مرونها، ياك ما الناصب، يا اما كل واحد وشنو. Okay، تيقول لك بالنسبة للكرا مرحبا، غادي تدخل غتخلصني في شهر ديال الكرا وغتسبق ليا مثلا شهرين deposit. تيقول لك غتسبق ليا شهرين deposit، التامين زعما، حتى كتخرج بحالك. مثلا كملتي 3 شهور، كملتيها، درتي معاه contrat ديال 3 شهور وكملتيها، بغيتي تخرج بحالك، راه يرجع لك الفلوس. الا مشيتي حتى درتي معاه مثلا contrat ديال 12 شهر وخلصتي، عطيتي ال deposit ديال شهرين وخلصتي في الشهر ديالو، هي 3 mois في ال total. ملي غتبغي تخرج بحالك انت مثلا داير مع 12 شهر وبغيت تخرج في 3 شهور، الفلوس ديال ال retour، الفلوس ديال ال deposit ما غاديش يرجعوا لك. هذا القانون، لانه انت راه ملي غادي تجي تسكن غتكري غادير معاك contrat فيها جميع ال conditions، جميع الشروط، okay. ونصيحه من بغيتو تقلبوا على الكرا، نعطيكم مثلا هذا عشت فيه انايا، عشت فيه زوين، جا حدا ال BTS، حدا السخومفيت line. هو هذا زعما المترو باش يجي يكون حداكم المترو. ها هو Knightsbridge، ها هو هاد التصاور ديالو. هذا غير كنوريكم فيه view ناضي. خصنا نشوفو واش موفر داكشي اللي غنحتاج ولا لا. مثلا 7-11، حيت 7-11 هو الحانوت ديالهم المعروف. 7-11 فين ما مشيتي كتلقاه. هنايا عشت فيها كاينه 7-11، وكاينه حاجه اخرى هو انه وحده Big C Extra، بحال قلنا حدا مرجان. ها هو فيه جميع الماكلات، اللحم، الدجاج، اللي بغيتي كاين هنايا، okay. وحاجه اخرى هو انه فيها الماكله، الروز بال fruits de mer، المهم كلشي موجود هنايا ورخيص. هنا فيه المطعم، كتبقى دوز عند هذا وكتجيب الماكله ديالك وكتحط هنايا. Alors خاصني نشوف حتى البلاصه فين جا، ماشي نشوف انايا ال condo نقول صافي راه عجبني. لا، خصني نشوف واش جا في واحد البلاصه زوينه ولا لا. حاجه اخرى، واش جا حدا ال green line، واش جا حدا المترو ولا لا. دابا هذا راه جا حداه، هذا جا حداه 2 دقائق على رجلك انت وصلتي لل station ديال On Nut. وها هو عاوتاني جا حدا لوطوس عاوتاني، بحال قلتي Carrefour. Alors هذا منطقه زوينه، هذه بلاصه عشت فيها. هنايا كاين صحاب الماكله، هنا كاين سويقه هنايا اللي بغيتي خضره. Alors كنشوف واش هاد ال condo هذا واش مناسب ليا ولا لا، فهمتوني؟ يعني كنشوف واش المرافق، واش كاين شي الا بغيت نمشي نجيب الماكله واش ياك ما بعيد، حيت كاين شي كوندوات راه مجلوحين، راه ما كاين لا حداهم لا Big C لا 7-11. Alors كنصيحه قلبوا وشوفوا ال localisation بالضبط، ودائما شوفوا حدا هاد الخطوط هادو. راه ما كاينش غير هاد الخط الخضر، كاين عطا الله الخطوط. ها نتوما الزرق، هذا Silom line، عطا الله، okay. دائما تشوف وحده باش يكون التنقل سهل عليك، ماشي تبقى تاخذ طاكسيات وغادي تفرع في جيبك، okay. Alors هذا هو ال plan بالنسبه سميتو. ديما خص يكون مثلا تلقى condo يقول لك next حدا BTS On Nut مثلا. دابا هذا راه حدا BTS On Nut، وهذا هو ال plan. صافي، كتلاقى مع السيد، كيوريك ال condo وكتفاهم انت وياه وكتساوى انت وياه. الا قال لك هو مثلا، حاولوا انكم تشوفوا ال owner post، زعما شوفوا مول ال owner، حيت علاش ال agent تيبقى يقول لكم غتعطيوني شهرين ديال التسبيق، والتسبيق ديال الكرا شهر، وغتخلصني في الشهر. اذا الكرا غتضربو في 4. Alors مثلا هذا ال contrat ديال 3 mois شحال داير سيدي؟ داير 24,000 بات 2 month. هذا داير 6600 درهم، 6600 درهم. وما كاتبش هنايا شو، ما كاتبش هنا شحال تسبق ليه وداك الشيء، ولكن ضروري غتكون، ويقدر يقول لك مثلا تسبق ليا شهر. اذا غتعطيه 6800 درهم، 6600 درهم، وغتعاود تعطيه تسبيق ديال 6600 درهم اخرى. اذا ضربي على حساب هادشي غير باش تانستالا. هذا حيت post، حيت owner. اما طحتي في ال agent غيقول لك عطيني 6600 درهم وعطيني شهرين ديال deposit، عطيني 6600 درهم ضربها في جوج وعاد تسبق ليه شهر. اذا غير باش installer غادي تضرب هاد 6600 درهم، تضربها في 4 باش يلاه تقول بسم الله ودير معاه ال contrat، okay. Alors هذا هو بالنسبه لل plan ديال الكرا. وكما وريتكم دابا، عطيتكم واحد الفكره على الكوندوات كيفاش دايرين، لانهم بصراحه ما شاء الله على ال design ديال ال buildings ديالهم، كلشي موفر لك، كلشي موفر. هادشي اللي كاين، ومهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، واللهم يسر. لك كانت شي حاجه غنخلي الواتساب ديالي في description. اللهم يسر.